سالو، حنتعلم بهذا الفيديو علامات الترقيم مع أمثلة عليهن وطرق استخدامهن. La ponctuation يعني علامات الترقيم نستخدمهم هدول أكتر شي بالمحادثة الكتابية والقصص، ممكن اللي عم نزلهم بالقناة تستفيدوا منهم. كمان بنشوفهم بالإيميلات، حنتعلم طرق استخدامهم مع أمثلة. هي الصفحة بتشرح طرق استخدامهم ومعانيهم. طبعا ححاول ترجم لكم اياها، بس الترجمة مو حرفية، يعني بشكل عام. هون في عنا استخدام علامة الترقيم، وهون في مثال عليها. أول شي في عنا النقطة le point termine une phrase، يعني بتنهي جملة، مثل je m'appelle Théo. je m'appelle Théo، وبالأخير بنحط نقطة إنه انتهت الجملة. إشارة الاستفهام هي le point d'interrogation termine une phrase et indique que l'on pose une question، يعني إنه هي بتيجي بنهاية الجملة وبتوحي بالاستفهام مثل العربي où es-tu. إشارة التعجب منشوفها le point d'exclamation، شوي صعب لفظها بس بتتدربوا عليها. d'exclamation termine une phrase et indique un sentiment، un ordre. هي موجودة بتكون بآخر الجملة لحتى مثل تشير للتعجب أو للمشاعر، مثل comme il fait chaud، يعني إنه قديش شو، إنه شوب. الثلاث نقاط عنا إياهن. Les points de suspension s'utilisent pour une phrase laissée inachevée، يعني بتكون غير مكتملة، إنه مثل بدنا نتركها هيك، إنه مثل تكملة مثل العربي، مثل هي on essayera d'être à l'heure mais، لكن إنه بنحاول إنه نكون على الوقت، لكن نقط. النقطتين les deux points يعني النقطتين s'utilisent إنه بيستخدموا souvent غالبا pour faire une liste. مثل بعدها مثلا في list بتنذكر، مثل هالمثال il a tout mangé، إنه أكل كل شي، نقطتين. مثل شو هن الشغلات اللي أكلون؟ la viande اللحمة، les légumes الخضار، le dessert الحلو، les bonbons. هي عم تشرح النقطتين إنه هو أكل هدول. منكفي les guillemets شوي لفظة صعب، بتختلف شوي عن الكتابة. les guillemets s'emploient إنه هنين موظفين pour rapporter les paroles d'une personne، يعني لنقل حكي من شخص. هي بتشوفوه كتير بالقصص اللي بنزلها على القناة، بيكون هون في جيمي هيك موجودين، إنه هي منقول عن حدا حكي، ممكن أوقات حكمة تنقل عن حدا. مثال ah non je ne resterai pas tout seul، وكمان في إشارة تعجب هون، هاد حكي منقول من حدا. هلأ في عنا الخط le tiret s'emploie dans les dialogues، يعني بالمحادثة أو الحوارات منشوفها à chaque changement de personne، يعني وقت بده يتغير الشخص بالديالوج فمنحط خط، يعني بالمحادثة مثل هون je viens non reste là، يعني هي أول شخص هيك قال، تاني شخص هيك قال، للتبديل بين الأشخاص. الفاصلة la virgule sépare des groupes de mots، يعني الفاصلة بتفصل بين مجموعة كلمات، مثل tout à l'heure j'irai jouer.
حأرجع عيد اسمائهم ببطء. النقطة هي point، إشارة الاستفهام هي point d'interrogation، التعجب point d'exclamation، النقط point de suspension، النقطتين اللي فوق بعض deux points اللي بنشوفهم هيك بهذا الشكل، guillemets، الخط tiré، الفاصلة virgule. Merci et à bientôt. وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى تكونوا استفدتوا، وإذا عجبكم الفيديو حاولوا تشتركوا بالقناة حتى توصلكم كل الفيديوهات الجديدة. Bonne journée.